اذا نواصل. ها واش عطانا دركا لو لوجيسيال في لومبلوا دي طون كامل. هذا سي لو بلانينغ جينيرال دي ديفيزيون. عطانا هذا لومبلوا دي طون. هذا لومبلوا دي طون بعدما وزع كامل لي فيش يعني المواد ولا الساعات، و درنا لو كومباكتاج. درنا لو كومباكتاج. الكومباكتاج الريزولتا تاعو فينال عطانا 000. هنا بالنسبه للتلاميذ لي بيرمانونس يعني لي كور ايزولي ما كانش. دخلنا الاساتذه عطانا 76 دومي جورني، وعندي 29 ترو بار جور، وعندي 25 ترو بار دومي جورني. كور ايزولي بار جور 0، كور ايزولي بار دومي جورني 11. وانا لي سومان بار ما يهمش اخر، فنقدر نزيد نكمل لو كومباكتاج. ممكن ينقص لي من ويزيد لي في الاخر، ولكن نتوقف هنا. نشوف الان لومبلوا دي طون. بالنسبه لي قسم مثلا اي قسم هكذا. بون بالنسبه للتلاميذ يا با بروبليم، صدير بون جو بوز لا كيسيون اسكو il a respecté كامل لي كونترانت. بون parcourir anomalie de tout type. واش قال لي tous les contraintes sont respectées, aucune anomalie. دونك كامل المعطيات اللي ولا القيود لي كونترانت اللي قلت له عليهم كامل اللي زا ريسبكتي، ما كانش يعني اخطاء. ايوا صح. فقط هنا نشوف مثلا بالنسبه للتلميذ با بروبليم. قلنا نشوف بالنسبه للاساتذه نروح لنا اوتي نشوف كاليتي دي زومبلوا دي طون. بالنسبه بون لي كلاس اللي كان ماكسيموم بار جور عندهم 7 سوايع ماكسيموم، كاين من 7 كاين من 6 المهم. وبالنسبه للدومي جورني هكذا بيرمانونس 0 ما كانش ديجا سي تري امبورطون. نشوف الان بالنسبه للاساتذه نشوف هنا بروفيسور. ايوا لو بروفيسور واش عندي بالنسبه للامبلوا دي طون هذه لا موين تاع لومبلوا دي طون هذا كامل لي 40 امبلوا دي طون. لا نوت تاعو سي 15.68. نشوف الاشكاليه. بون كاين اللي عندهم 20، كاين 17، كل واحد كيفاه. كاين اللي بون نشوف هنا لي كور ايزولي هذوك اللي قال لنا باللي مازال عندي 11 هذو لي كور ايزولي. هو واش هم على كل حال كور ايزولي بار دومي جورني. فوالا نلاحظ جيدا هنا 05 هذو منا هذوك اللي تي دي ومنا وهذوك الراتراباج هذوك يسون فيكسي. هذوك اون بو ريان فار بور الاخر. شوفوا مثلا بالنسبه لهذا نشوفوا هذا الاستاذ هذا بون تربيه تشكيليه هاي لي كلومبلوا دي طون تاعو. حط له الساعه هنا ايزولي بار دومي جورني هنا تو طافي نورمال. نجيبوا له ساعه واحده اخرى لهنا مثلا جو لو سي با بار اكزومبل هذا شوفوا كيفاش نجيبوا له هذه الساعه باش يولي ما عندوش الاخر. ولا على كل حال هذه نقدر ندير له هنايا هذه ندير نكليكي بلا دروات ونكتب له سيزير ان كومونتير. هنا مثلا ندير له ريسبسيون دي بارون d'élèves مثلا parents élèves voilà اوكي. ساعة نعم ساعة فوالا هايليك هنايا. ولا ما ناخر ولا لما تكون عندي اون كروز الاستاذ ولا حاجة ندير ريسبسيون دي بارون ديليف. هذا ما عندك ما ندير لك ما ساعة عندك ما دير له. شوف مثلا بالنسبة لي هذا الأستاذ تاع الرياضيات. أيوا لاحظوا جيدا هنا بالنسبة تاع الأستاذ الرياضيات. أيوا كيف أمر بواقع يحط لك كامل الصباح. عندك العشية ما طيش تزيد له ساعة ولا 7 سوايع. أنا ماكسيموم يخدم 6 سوايع الأستاذ. دونك هنا وزيد بزياده هنايا كاين عموما كاين راتراباج. دونك ما تقدرش تجيب هذه تجيبها الى هذه الساعه هذه تجيبها لهنا كاين راتراباج تجيبها لهنا تجيبها لهنا
نهار الخميس حنا قلنا بني التلاميذ كامل يخرجوا على يبقى وحده، سي با بوسيبل. دونك امام الامر ما عندك ما يدير لك. نشوفوا مثلا بالنسبه لهنا شكون ايوا هنا قلنا قضيه تاع الاتجاهات وقضيه تاع فيكسيونا سي ما عندنا ما نديروا له، لان هذا الاستاذ راح يتعلق بالعديد من الاساتذه. لاحظ جيدا هنا كي دير له ارونجمون ما يلقاش وين. ها كيفاش مثلا في لي زونسيان فيرسيون تكليكي بلا دروات يعطيك مثلا لارونجمون. هذه لا تعبز عليها هنا، وكاين هنا الفوق هذه شغل قدام مانيوال هذه تقدر دير له ارونجمون هنا. هنا ما يرونجيش باسكو يتعلق ب سيستم كور فيكسي وزيد يتعلق بالاخر. وين يديها كي يديها هذه يدي كثير من الاساتذه معاه تقدرش. هذه لو تطلع لها هنا الفوق وهذا نشوفوا الرونجلي هذا ما تقدرش لان يتعلقوا بالاخر. دونك امام الامر الواقع فبالنسبه للمتوسط سي ان بو ديليكا في هذا الصوالح. عندك في الثانوي عندك لهما تو بو جيري لي سيتواسيون هذا، اما في المتوسط ما هوش لا ما لقالكش هو الحل ما يقدرش، لان كاين انصاف الايام هادو كاين الاستدراك مفيكسي، كاين لي تي بي مفيكسي، لي تي دي يكونوا فيكسي يتعلقوا ب يطرو دو كور كومبلكس. دونك لورسكي ساجي دي كور كومبلكس ما تقدرش تخدم يعني الاز لومبلوا دي طون، يعني تتقبل كيما عطاه لك هذاك هو. دونك بالنسبه لي لومبلوا دي طون هذا هو. بالنسبه للقضيه تاع لامبريسيون تاعو، يعني نروح لهنايا سوا نامبريمي ان بار ان ولا من الاحسن جو في الي لامبريسيون جينيرال. هنا ندير فوق هذه امبلوا دي طون باغ اكزومبل تاع التلاميذ. عندي هنايا نكليكي هنا نشوف لو كونتوني. بون هنايا توت لي ديفيزيون توت لي كلاس. لو كونتوني واش لازم يكون في لومبلوا دي طون. عندي هنا لو جروب بروفيسور، جروب لا سال اكسيتيرا، ليكيب بيداغوجيك ولا لي سيرفيس سي لا ميم شوز. لي ريغروبمون هنا في لي سال يعني يكون هكا اوكي. دونك ممكن ندير دو زومبلوا دي طون بار كلاس ولا واحد بار باج، واحد ابيرسو يكون بالكيفيه هذه لومبلوا دي طون تاع التلاميذ. دونك فوالا قسم هنا لي سيكلار هنايا لي تي بي لي تي دي لي كور عين واحد عين اثنين برومي تريماس دوزيام اكسيتيرا. ولو راتراباج ثاني سيكلار لو راتراباج هنايا استدراك الفرنسيه. من بعد هنا استدراك الاخر. قلت لكم بان حدث تعديل بالنسبه للاستدراك يوم بالنسبه للرياضيات اصبح بعض الاقسام تاع السنه الثانيه كامل الاستدراك تاعهم يوم ثلاثاء من 11 ل 12، وبعض الاقسام الاخرى اللي تتعلق بالاساتذه استدير الربط بيناتهم لازم يكون عندهم هنايا. وكاين البعض مازالها 4 من 3 ل 4. دونك هذا سي راتراباج تاع الرياضيات من 11. كاين البعض ممكن يدير راتراباج هذا في اي وقت ماهوش لازم يكون، لان ماشي كامل راتراباج يكون ماشي كامل يكون يعني التلاميذ بعض التلاميذ. فهنايا عندي ليكيب بيداغوجيك ومنها تقدر يخرجوا حتى حجم السعي هنايا فريغلاج تاع لو كونتوني تاع الاخر. وهنايا عندك هنا عين واحد اسبوع فردي، عين اثنين اسبوع زوجي اكسيتيرا. دونك هذا بالنسبه للتلاميذ يكون عندك 20. كان عندي كذلك جو بو امبريمي لا سويت يعني تاع الاساتذه امبلوا لا سويت. هنا لي بروفيسور ندير زوج باغ اكزومبل ولا واحد. هنايا لو بيزاج فيرتيكال قدر يجي فيرتيكال فلافوي ولا ابيرسو. عاولك لومبلوا دي طون تاع هذا الاستاذ شكون هذا تاع التربيه البدنيه يخدم 24 غير الماضي. نشوف مثلا دوزيام الشيخ كامل الشيوخ راهم موجودين هنايا الى اخره. دونك نقدر
ندير لو بلانينغ دي ديفيزيون. عندي لو بلانينغ نديرو بيزاج. هنايا تاع لي كلاس ندير باغ بانيل ولا ما درناش لي بانيل نديروها النيفو. مثلا السنه الاولى نقدر هنا نتحكم شحال يجو. هنا ممكن انا السنه الاولى عندي 7 ندير هذه ونشوف لابيرسو. هاوليك لو بلانينغ جينيرال تاع لي بروميير اني. هاوليك يتعلق عند سيلفون جينيرال هكذا، ولا اسم الناظر ولا مانيش عارف انا وين، ولا عند المدير يتعلق عندي جدا نورمال. لو بلانينغ مثلا تاع السنه الثانيه فيها 5 فوز نظن، السنه الثانيه ولا 6 ابيرسو. هاوليك لو بلانينغ تاعهم يجي هذا بالقسم اكسترا. اوتر شوز لي روندي ما تهمش انا لي روندي. هو لو انا اجي اكسبلوات في الحقيقه قضيه تاع الحجم الساعي ومن نعمر كامل الاخر، ولكن هذه من بعد لما الواحد يتعلم يولي ميم لي كونساي دو كلاس اكسيتيرا. لي بارامتر هنا كيفاش نديرو، اسكو نديرو اون كولور كامل، مثلا بالنسبه لي لومبلوا دي طون تاع التلاميذ يخرج لي كامل اون كولور. فوالا هكذا. فوالا دونك هذا هو ليسونسيال في لومبلوا دي طون. بالنسبه لي صال كونتريبيسيون لي صال عندي نروح لهنا لا كونسيبسيون اتريبيو لي صال. هنا هذه بالنسبه للاساتذه، ولكن هنا بالنسبه لي كلاس بار كلاس. فوالا دونك ils sont déjà lancés الاخر. هنا بقاو لنا بعض الدروس ما عندهمش الاقسام. هنايا قلنا نديرو لي بانيل بور لي كلاس رولونت ما نحطو لهمش الرقم. نديرو لو بانيل 1 كيفاش ندير لو بانيل. نروح لهنايا لا باز بانيل. فوالا انا ديجا درت لي بانيل بالنسبه لي ما درناش لي كلاس لي ماتير ما درناهم لي بروفيسور ما كاش. انا لي صال درت انا 3 بانيل. كاين البانيل هذا هو فيه مخابر. كاين لو بانيل 1 فيه من لاصال 1 حتى لاصال نهار، والبانيل 2 من لاصال هكذا. كي نجي لهنايا هذا لي صال رولونت اللي ما عنديش الاخر ما نعطيلهم حتى الاخر. ندير هنا مثلا بانيل 1 بانيل 2 كليكي من دروات ندير مثلا بانيل تاع لي رابو مانيش عارف انا بانيل 2 وندير لونسي يحط لهم الاخر. هنايا كيف انا نزيد ندير نورمال باش مثلا كاش ما يزيد يلونسينا. اوكي بقاونا هنا لو كان ندير البانيل 1 لونسي. اوكي بانيل لونسي. هنا بالنسبه لي هذه درت فيديو يفو شيرشي في الاخر تلقاو كيفاش يندار هذه العمليه هذه. دونك بالنسبه للبروفيسور لما يكون عندي بروفيسور واحد مثلا كيما هذا يعلم الآلي، لاصال تاعو سي لانفورماتيك، لاصال انفورماتيك هنا لونسي. دونك كامل عنده يخدم فيهم. دونك بالكيفيه هذه نقدروا نديرو ان امبلوا دي طون اي اون فا فار بليزيور امبلوا دي طون. برك الان هاني درت انا ان امبلوا دي طون هذا، هذا جو في لونجيستري هكذا. ثم نروح لهنا نحيق باللي صال لوتي انولي وين راهي روتيري. فوالا لي صال كامل هذو هنا لي كامل لي ديفيزيون. اوكي من بعد هنا نروح جو في بيرجي لي نوم supprimer les fiches générées dans toutes les classes. Voilà, il nous a supprimé كاع الاخر. من بعد نعاود ندير له تريتمون يعطيني ان اوتر امبلوا دي طون.
وضعيات اخرى، ثم ندير كومباكتاج، ومن بعد نزيد نسجلو، ومن بعد نولي نجيب واحد اخر اكسيتيرا. يكون عندي اون ميلتيتود، يعني عده امبلوا دي طون، نخير لو ميور جو في طرافاي افيك. هذا هو الكيفيه يعني. دونك راح يعطينا نوتر امبلوا دي طون يختلف على الاول ونسيي شاك فوا ندير الاخر حتى نتعلم نولي نميتريزي الاخر. دونك هذا هو العمل. دونك معليش هنايا تريتمون نعاود نخدم التريتمون هذا كامل. يلا عطينا نوبرو ديتو. دونك الواحد يتعلم، يساي شاك فوا منا كي يتعلم خلاص. من بعد كي يتعلم اخر سورتو لي جون هادو مدراء جدد ولا حاجه، لازم يميتريزي هاد الصوالح، سينو الناس كاع تركب عليك. فوالا ها خدمنا نوبلو دي طون هكا صح. ندير لو كومباكتاج، نروح ندير كومباكتاج، ندير كومباكتاج، خليه يخدم الكومباكتاج. يخدم الكومباكتاج، كي يخدم لي كمل كامل نشوف نكومباري اونتر هذا والهذاك، و جو في اوبتي بور الاخر، نعاود نخدم لامبلوا دي طون. نحي هذا ومن بعد نسجلوه، نحي واحد نزيد ندير ان اوتر، اي سي سويت. tu peux faire une dizaine d'emplois دي طون. دونك بالكيفيه هذه. فهذا هو. و جو بو با دوني تو، ما مستحيل باش مثل نقدر نمد كلش، فلازم وقت كبير، ولازم على الاقل واحد 15 ساعه تاع خدمه، يعني بلي ديتاي. دونك هذا هو. ونظن سي سوفيزون الواحد كي يحب يتعلم، سي سوفيزون. كاين بليزيور فيديو في اليوتيوب حطيناهم تمايا، الواحد اللي يحب يتعلم. دونك ان شاء الله نكون وصلنا الى